هل فكرت قبل كده انك ممكن تكون عندك فكرة مشروع ممتازة بس الفكرة دي تموت مش عشان السوق وحش، لا عشان التخطيط المالي ضعيف؟ هل عمرك وقفت كده في نص طريق مشروعك وسألت نفسك انا ماشي صح ولا الفلوس بتتصرف مني وانا مش واخد بالي؟ ايوه، التخطيط المالي. التخطيط المالي هو اللي بيحول الحلم لبزنس حقيقي بيكسب ويكبر. على فكرة التخطيط المالي مش رفاهية، التخطيط المالي ده خريطة الطريق اللي بتوضح ازاي شركتك هتحقق اهدافها الاستراتيجية والمالية. يعني باختصار هو عملية فهم ازاي وبكام وامتى هتوصل شركتك لأهدافها الكبيرة. طبعا التخطيط المالي بيشمل مجموعة من الأنشطة زي تحليل التدفق النقدي وإنتاج النماذج المالية وتحليل الضوابط الداخلية وإنشاء وتنفيذ استراتيجيات النمو السنوية. يعني هو مش مجرد أرقام، ده نظام متكامل بيمسك كل خيوط البيزنس بتاعك عشان يضمن إن الفلوس اللي انت بتصرفها ماشية في الاتجاه الصحيح. صدقني معظم المشاريع اللي بتفشل مش بتفشل عشان الفكرة وحشة، لا، بتفشل عشان مفيش تخطيط مالي واضح ولا إدارة مالية فعالة. النهاردة هنتكلم عن التخطيط والإدارة المالية للمشروع. يعني ببساطة إزاي تفهم فلوس مشروعك وتخليها تشتغل لصالحك مش ضدك. في الأول كده، هو يعني إيه تخطيط مالي؟ التخطيط المالي هو عملية فهم إزاي شركتك هتحقق أهدافها الاستراتيجية والمالية، وده بيشمل مجموعة من الأنشطة زي إزاي تعرف تحلل التدفقات النقدية، وإزاي تعمل النماذج المالية بتاعتك، وإيه تحليل الضوابط الداخلية، وإزاي تنشئ وتنفذ الاستراتيجية الخاصة بالنمو السنوي بتاعك. يعني بمنتهى البساطة التخطيط المالي هو اللي بيحول الأرقام لأدوات بتساعدك في إنك تتنبأ بالمستقبل وتسيطر على المجهول. طيب ليه أصلا التخطيط المالي مهم لأي رائد أعمال؟ لأن ببساطة هو بيوضح لك الصورة كاملة لمشروعك من أول الفكرة لحد ما تبدأ تاخد أرباح من المشروع بتاعك. خلينا كده نرتبها بشكل عملي. لازم أهداف الشركة تكون واضحة، أو لازم يكون عندك أهداف واضحة. من غير هدف مالي محدد كل خطوة من خطوات مشروعك هتكون عشوائية، وده أول خطأ ممكن تقع فيه وانت بتدير مشروعك. تاني حاجة إدارة التدفقات النقدية. يعني إيه إدارة التدفقات النقدية وإيه الكلام الكبير قوي؟ ببساطة التدفقات النقدية يعني هتصرف إيه وفين، عشان دايما يكون عندك سيولة تقدر تكمل بيها الطريق بتاعك. ما تجيش في أول المشروع تصرف كل الفلوس اللي معاك في بنود معينة وتلاقي نفسك ناسي انت وراك ايه التزامات تاني عايز تصرف فيها الفلوس بتاعتك. فعشان كده لازم تدير التدفقات النقدية بتاعتك بشكل صحيح، وده مهم جدا ومن أساسيات التخطيط المالي. تاني أهمية من أهمية التخطيط المالي هو إن بيخليك تخصص ميزانية بشكل ذكي. يعني تعرف تصرف أولوياتك إزاي، أو إيه هي أولوياتك عشان تبدأ تصرف عليها الفلوس بتاعتك. يعني بمنتهى البساطة بيقولك الصرف مش بمزاجك، الصرف بناء على الأولويات اللي انت حاططها المشروع بتاعك. كمان بيساعدك التخطيط المالي إنك تخفض التكاليف اللازمة للمشروع بتاعك. لازم يكون عندك وعي وانت بتنفذ المشروع بتاعك ايه هي التكاليف الزيادة اللي ممكن تستثنيها وتبدأ تخفض التكاليف بتاعتك او تبدأ تخفض التكاليف بتاعتك. خامس حاجة ان التخطيط المالي بيساعدك انك تخفف المخاطر، لانك بمنتهى البساطة بتتوقع الأسوأ قبل ما يحصل وتكون جاهز ليه. هقول لك مثال انك ممكن تقدر تشتري الخامات بتاعتك، او انك لازم تشتري الخامات بتاعتك اللي تكفيك 6 شهور على الاقل. طالما الحاجة مش هتبوظ من التخزين فابدأ أمن نفسك واشتري الحاجات او الخامات اللي هتشغلك 6 شهور لقدام. وده طبعا بيحميك بشكل كبير جدا من ذبذبات السوق، وبيخليك مش عرضة كل شوية لارتفاع الأسعار او ان مخزون معين من سلعة معينة يقل في السوق. سادس أهمية وهي إدارة الأزمات. مش لما الدنيا تقع تفكر في خطة بديلة، لا، لازم تكون محضر لها من البداية. كمان سادس حاجة هي سهولة طلب التمويل. لما تكون الأرقام واضحة قدامك ومنظمة، المستثمر اللي انت هتلجأ له هيحترمك وهيصدقك،
لانك بتتكلم معاه بلغة الارقام، وطالما اتكلمت معاه بلغة الارقام فده معناه انك شخص فاهم وانك دارس مالياتك كويس قوي ومش سايب اي حاجة للصدفة. تامن حاجة خارطة طريق النمو، يعني هتكبر ازاي وامتى وبكام، كل ده لازم يكون واضح بالنسبة لك عشان تشتغل على أساس سليم. تاسع حاجة مهمة جدا في أهمية التخطيط المالي هي الشفافية مع الموظفين والمستثمرين، لأن الشفافية هي أساس الثقة. المعادلة الذهبية في المالية: الأصول بتساوي الالتزامات أو الخصوم زائد الحقوق المالية. يعني إيه الكلام ده؟ يعني الأصول اللي عندي هي عبارة عن الالتزامات اللي هي الفلوس اللي أنا بدفعها أو ملزم إن أنا أدفعها في المشروع بتاعي، زائد إيه؟ زائد الحقوق الملكية اللي عندي. أنا عندي إيه في المشروع بتاعي؟ عندي إيه؟ ادوات، عندي ايه اجهزه، عندي ايه معدات، عندي ايه مباني. كل الحاجات دي مع بعض بتساوي الاصول. الالتزامات، يبقى الاصول بتساوي الالتزامات زائد حقوق الملكيه. المعادله دي بتمثل ايه؟ توقعات الميزانيه العموميه او المركز المالي للمشروع بتاعي. من خلالها بتعرف القيمه الحقيقيه لمشروعك في اي لحظه. دلوقتي بقى تعالوا نتكلم على جزء مهم جدا وهو التوقعات المالية. أول حاجة هي توقعات المبيعات، ودي بتعتبر حجر الأساس لأي خطة مالية، لأن المبيعات هي المصدر الرئيسي للإيرادات. بعدها بنحسب المصروفات والتكاليف، واللي بنقسمها لنوعين: تكاليف ثابتة وتكاليف متغيرة. التكاليف الثابتة دي زي الإيجار، زي رواتب الموظفين، زي التأمينات، دي ما بتتغيرش مهما زادت المبيعات أو قلت، يبقى التكاليف الثابتة ثابتة ما بتتغيرش. تاني حاجة هي التكاليف المتغيرة، دي بقى زي الخامات، زي الشحن، زي عمولات البيع، زي الطاقة الإنتاجية، ودي بتزيد أو بتقل حسب النشاط بتاعك. امتى نوصل لنقطة التعادل؟ نقطة التعادل هي المرحلة اللي فيها الإيرادات بتساوي المصروفات، يعني مشروعك لا بيكسب ولا بيخسر. بعد النقطة دي أي زيادة في المبيعات هتتحول مباشرة لربح صافي ليك أو للمشروع بتاعك، وده الهدف اللي كل رائد أعمال لازم يوصل له أو لازم يفكر إنه يوصل له بأقل وقت ممكن. في نهاية كل فترة مالية بتعمل بيان دخل، وده ببساطة بيساوي الإيرادات ناقص المصروفات، ودي اسمها إيه؟ اسمها صافي الدخل. يبقى صافي الدخل بيساوي الإيرادات ناقص المصروفات. لو النتيجة موجبة يبقى عندك ربح، لو النتيجة سلبة يبقى أكيد كده في خسارة، وساعتها بتبدأ تراجع تكاليفك أو تسعيرك أو كفاءتك التشغيلية عشان تقدر تحدد الخسارة جاية لك من. التخطيط المالي مش بس بيحسب دلوقتي، لا كمان بيتنبأ ببكرة، وهنا بيجي دور تحليل السيناريو. السيناريو أو تحليل السيناريو هو عملية فحص وتقييم الأحداث أو الحالات المستقبلية المحتملة عشان تقدر تتنبأ بالنتائج المختلفة اللي ممكن تحصل لك، سواء بقى في قيمة الأعمال أو في التدفق النقدي. طب ده بيساعدك بإيه؟ ده بيساعد الإدارة إنها تكون جاهزة لأي احتمال ممكن يحصل في السوق. وهنا بقى بيكون عندنا 3 سيناريوهات رئيسية لازم نجهز لها. الهدف منها زي ما قلت لكم إنك تكون مستعد لكل الاحتمالات، ما تتفاجئش ولا تسيب نفسك للمفاجأة. أول سيناريو هو سيناريو الحالة الأساسية، وده السيناريو المتوسط اللي بيبني أو اللي بيتبني على افتراضات الإدارة الحالية. زي إيه؟ زي مثلا معدل مبيعات ثابت ونفقات مستقرة. هنا أنا في سيناريو الحالة الأساسية اللي هو السيناريو المتوسط. تاني سيناريو هو سيناريو الحالة الأسوأ، وده بيحسب أسوأ الاحتمالات، زي مثلا انخفاض المبيعات، زيادة التكاليف. الهدف منه انك تبقى مستعد لأي أزمة ممكن تحصل من غير ما المشروع ينهار. نيجي بقى لثالث سيناريو وهو أفضل سيناريو للحالة، ده السيناريو المثالي اللي كل الإدارة بتحلم إنها توصل له: أعلى مبيعات، أقل مصاريف، أرباح قياسية. والسيناريو ده بيستخدم كحافز للتخطيط والنمو. الفكرة إنك تبص للمستقبل بعين المحلل مش بعين المغامر. كل سيناريو من دول بيساعدك تشوف شركتك من زوايا مختلفة وتعرف هتتصرف ازاي في كل موقف قبل ما يحصل. لازم اكون حاطه خطه في دماغي لكل سيناريو من السيناريوهات دي عشان اكون جاهز اتعامل معاها ازاي داخل مشروعي.
ما سيبش نفسي ابدا للظروف انها تحركني. في النهاية التخطيط المالي مش ورقة وقلم على قد ما هو عقلية بتخليك دايما سابق بخطوة. لما تفهم ارقامك وتديرها صح، مشروعك هيكسب. استقرار، ثقة، ونمو مستدام. خلي هدفك دايما انك تفهم الفلوس قبل ما تصرفها، لان الادارة المالية هي اللي بتفصل بين مشروع بينجح ومشروع بينتهي قبل ما يبدأ.